Alors تما هنايا راهي تكذب فيا. شوفوا فهموني علاش انا نتقلق، parce que كاينين عباد صح ينصحوا avec plaisir ولا غير نتقبل النصيحه، نفرح شغل نحس بلي خالاتها يحبوها et tout، mais كاين عباد شغل يحبوا يرجعوني بلي انا ام مهملة ولا بلي هما يعرفوا انا ما نعرفش، شغل يتهجموا عليا، فهمتوني؟ كي قلت لك بلي راهو في طرف السرير، est-ce que راني نكذب؟ est-ce que راني خايفة منك؟ هاملك رجليها، est-ce que هادو ودنيها؟ Est-ce que انا je suis conne à ce point باش ندير لها تليفون son à fond قدام راسها؟ Est-ce que je suis conne à ce point؟ هكاك البارح درت تاع الحليب، كيفاش ديري الحليب وديريه ومن بعد ديريه لها في ال biberon، باينة بلي كنا نمثلو فيديو. هذيك الخطرة درت ميكي، كيفاش ديري لها ميكي. هذيك الخطرة قلت نغني لها، كيفاش تغني لها. يا خوتي اللي ما عجبوش الحال نعاود نمدها له يدخلها في كرشها، تحملها 9 شهور وتروح تتقطع عليها فوق الطابله، ومن بعد تربيها كيما تحب هي. انا بطبوطاتي ما تزعفوش مني، ما حبيت برك نوضح لكم يعني كمية la pression، واحد les messages اللي راهم يوصلوني، شغل نحس روحي ما ماشي انا. نوضح ما نقول هاد الميساجات كاع ما ريبونديش، ندير لها bloc، ولا انا منك كي مريضه قولها ندير لها des choqués فوق راسها تاليني انتيا، دير لها الشيخ مراد، حنا ما ربيناش. والله العظيم. ولا روحي غادي كاينه، روحي ضربي دوره عرضيها، شوفي وين راكي قاعده، ولا غادي كاينه. اقسم بالله شغل ما فهمتش. كاينه انتيا. تخاف عليها اكثر مني. انت تفدكتي عليها parasol مخيطه، قولها انت قاعدة مجمعة مور الكاميرا. شوفي وضحها السيفاش غادي لا دابا دوك الودنين كسلهم. كي تجي تجيك الحال على قطي. حرودي ما خلاهاش ترقد بالسيف باش رقدت قران، ويا ربي لا رقدت. هذه راه كي شدتها. فعلا هذا هو ال charme تاع الدار. هذا ال charme بو شعره هذا دخلها من على سطات فتي غادي كاينه خارجه على الشيره، غادي تقضبها l'allergie منه بشعر، والله العظيم. خرج خرج برا. خليه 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 مسكين. جاه الحال غير على البنك تاعها. شوفي والله وتنوضها غير نطلق دوك الودنين. واش جيتي تحقري في دارو؟ والله مليح. دارو راه عند الباب صاحبتي. شوفي كي داير، شوف شوف، هاي هذا ماشي شيطان. هذه هذا شيطان، هذا الشباب هذا. اللي كيحوس غير تحت البنك يدخل الدار سطاد راه عندنا en personne يتنوضها تقولي لها تبكي نقتل لك. هذيك كي داير هذا بنادم. هذا بنادم. Justement هاد la question هادية، شوفوا انا في la grossesse تاعي كي لحقت للتاسع زدت ب 25 كيلو، oui 25 كيلو، وليت نوزن 85 كيلو. ومن بعد كي زيدت et tout في la semaine الاولانية نقصت ب 10 كيلو، c'est logique parce que هذاك النفخ، هذاك le poids تاع ال bébé، هذاك la couche تاع الماء، ال placenta et tout، هادو ما كامل نقصت ب 10 كيلو، ما درت والو، يعني حاجة تاع ربي سبحانه. Mais دوكا قعدوا لي هادوك les kilos زايدين، وقيله كاش 12 كيلو ولا ما على باليش، هادوك من واش كنت ناكل، كيما كنت ندير sport وكلش، c'est tout à fait normal. اليوم وزنت روحي لقيت روحي 72 كيلو. انا عماه تما دوكا لازم ندير sport، وانا ريجيم ما نقدرش ندير ريجيم، ما نكذبش على الناس، ما نقدرش زعما نطيب وناكل healthy، ما نقدرش، c'est impossible. Donc واش راح ندير؟ حنبدا نصوم ونحوس على كاش tisane ولا اللي تعاوني تكوبي لي l'appétit. يا بطبوطاتي هاد la crème éclaircissante تاع la marque Spiralga Premium راهي نفعتني، هادي pour tout type de peau, voilà, و pour tout le corps, surtout que ولاو عندي des taches في les aisselles تاعي، même نيبيلي ب la cire et tout, mais لهنا في les aisselles ما فهمتش علاش. ومع راهي جاية la saison estivale، واحد يلبس demi-manches et tout، باينة نديرو اوليما، نديري اوليما و les taches, non, ça se fait pas. Donc راني مداومه على هاد la crème éclaircissante هادية، راني نستعملها في les aisselles تاوعي، راني نقول لكم واحد الفرق top du top, vraiment بزاف هايلة، شغل de jour en jour كل ما تستعملوها كل ما تشوفوا le résultat. الريحة تاعها بزاف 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 شابه، ريحتها une tuerie, en même temps elle hydrate super bien، يعني كي ديروها في les aisselles تاعكم ولا تيدراتي، en même temps تقدروا تستعملوها في كامل le corps, même entre les cuisses، تقدروا تستعملوها هنايا، تقدروا تستعملوها في les genoux, tout dépend وين عندكم هذوك الاسمرار المناطق. Vraiment je vous conseille. Donc هادية فيها 100 غرام، le prix يدير 270 الف. Par contre le stock est vraiment très très limité, surtout que كنت هضرت لكم عليها déjà وكاين بزاف اللي كومونداوها et puis كامل بعثوا لي le retour positif, d'ailleurs فرحتوني، donc ما قعد لهمش بزاف، donc profitez، بزاف هايل هاد le bon plan، هاد la crème éclaircissante هادية. خليكم en tout cas هنايا le lien si ça vous intéresse، راكم حابين تشريو et tout, ne ratez surtout pas.